بونجور تو الموند. صباح الخير عليكم، صباح الخير بليدات المغرب. كي صبحتوا مزيان، فايقين مزيان. Prêt, vous êtes bien préparés pour ce cours. Alors aujourd'hui غادي يكون un cours spécial puisqu'il s'agit de la production écrite. Donc je vous invite à suivre l'intégralité de ce cours. الله يرضي عليكم تبعوا معنا. صباحكم مبروك، مرحبا بوليدات المغرب، وكنتمنى انكم تكونوا في صحة جيدة نتوما والعائلات ديالكم. مرحبا بكم مرة أخرى. Dans 2 minutes, 3 minutes, on commence le cours. مرحبا بكم. Très bien, rebonjour tout le monde. Bienvenue dans ce cours de français. Il s'agit de la production écrite. الله يرضي عليكم. La production écrite, c'est une composante essentielle de l'examen régional. الله يرضي عليكم. Donc aujourd'hui غادي نحاول ما امكن انني نقدم لكم مجموعه من المعلومات اللي غادي تبسط عليكم وغتفهموا اكثر la production écrite. Alors la production écrite, j'imagine que, bon, généralement, c'est la bête noire de pratiquement la majorité des élèves. Donc, les élèves ont du mal à bien rédiger. Donc, bon, on va vous demander de rédiger un texte argumentatif. Le texte argumentatif, l'examen régional. Donc, les élèves, donc, ils sont perdus quelque part. Donc, ils ne savent, bon, quoi choisir. Donc, plusieurs plans, plusieurs donc méthodes, plusieurs démarches. Donc كيف ما قال واحد التلميذ رانا نتبعنا دوك لي كومونتير ديالكم كثروا عليا لي لايفات. Donc bon,
انا كنشكر التلميذ اخر اللي قال لي شوف الموضوع ديال اللايف دونك فوالا ما خصكش تلف الله يرضي عليك ولدي، خصك تركز معنا. اعتقد انه يعني مجموعه من التلاميذ كيمشيو كيدخلوا اليوتيوب كيشوفوا مجموعه، دونك الهضره كثيره بالنسبه لا برودكسيون اكريت، كلها كما تنقولوا بالدارجه كيلغي بلغاه، كل استاذ تيقول لكم ها كيتكتبوا ها كيديروا ها بون. انا اليوم غنلخص لكم الله يرضي عليكم، وهاد الامور كلها على مسؤوليتي، ولا تبعتوا هذه الطريقه هذه ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يكون هي الخير. فقط بغيتكم انكم تحضروا معايا وتتبعوا معايا الحصه من الاول حتى الاخر الله يرضي عليكم. ما غاديش ندخل معكم انا بزاف في كل ما هو تقني، في كل ما هو يعني تو سكي دونك تيرمينولوجي، تو سكي دونك ميثودولوجي، تو سكي دونك غنهضر معكم بالدارجه تيغ تيغ. هاش خصكم ديروا لو جور دو ليكزامان ريجيونال، وكونوا على يقين انكم الا درتوا هذا الشيء هذا ان شاء الله غادي يعني يجيب الله التيسير في لا برودكسيون اكريت. فقط انا اؤكد الله يرضي عليكم انه لا برودكسيون اكريت هي 50% من ليكزامان ريجيونال، بمعنى انه ديجا مونطالمون انت كتلميذ خصك تركز مزيان لو جور دو ليكزامان ريجيونال. سا فو دير كو ما خاصكش يعني تقول انه راه ليتود دو تكست خصني نبقى فيها واحد اكثر من ساعه وربع ولا ساعه بون. دونك ليتود دو تكست ساعه المكانه، لا برودكسيون كريت ساعه المكانه. الوغ من بعد ابري بيان سور انا هذه حصه اولى في لا برودكسيون كريت، من بعد الله يرضي عليكم غادي نعطيكم كيفاش انكم تعاملوا مع ليكزامان ريجيونال، كيفاش توزعوا هذيك ساعتين، ساعه بالنسبه ليتود دو تكست وساعه بالنسبه لا برودكسيون كريت. الوغ قبل ما نبدا ندير واحد المقدمه الله يرضي عليكم الا سمحتوا بالنسبه لو كادر ريفيرونسيال. الوغ انتم كتعرفوا انه لو كادر ريفيرونسيال كيسكون demande à l'élève le jour de l'examen. Donc le cadre référence est clair et net. Le candidat, donc si vous voulez, je vais essayer donc de faire vite parce que ماشي هادشي اللي خصكم تعرفوا اللي خصنا نوقفوا عنده بزاف، ولكن خصكم تعرفوا انه rédiger un texte argumentatif. Voilà. Donc هذا هو المطلوب. مطلوب rédiger un texte argumentatif. Donc en rapport avec le programme. Alors exprimer un point de vue. Donc voilà, عندنا texte argumentatif, عندنا le programme, عندنا un point de vue. D'accord? Ce point de vue, bien sûr, soutenu par des arguments. Voilà. Alors, bien sûr, عندنا le texte argumentatif باش نكونوا واضحين، ماشي un texte informatif ولا un texte descriptif ولا narratif. Donc c'est un texte argumentatif. Le cadre référentiel est clair. Donc واضح بالنسبه لنا نطلبوا منكم un texte argumentatif. و c'est un texte argumentatif en relation en relation مع ايش؟ مع le programme ديال bien sûr ديال les œuvres. D'accord? Ça veut dire عندكم les trois œuvres Antigone, la boîte à merveilles et le dernier jour. Ça veut dire غادي يعني يعطيكم واحد لو سوجي اللي هو عنده علاقه بوحده من هاد لي زوفر. نتوما غادي تختاروا une seule œuvre غتخدموا عليها بطبيعه الحال. Alors, bien sûr la production écrite contient trois étapes ou bien trois phases. عندكم l'introduction, le développement et la conclusion. Alors هادو هما تنحاول ما امكن نلخص لكم شنو هي لا برودكسيون اكريت. alors هضرنا على لو تكست argumentatif, هضرنا على bien sûr donner son point de vue bien sûr avec des arguments, هضرنا على لي كومبوزونت ديال لا برودكسيون اكريت، عندنا لانترودكسيون لو ديفلوبمون اي لا كونكلوزيون. الان غنهضروا على واحد المساله اللي كتشغل بال التلاميذ بزاف، وانا غادي اليوم غادي نحاول انني يعني نوضح لكم المساله، يعني غتكونوا يعني تخرجوا، انا نتمنى انكم تخرجوا من هذه الحصه وانتم مقتنعين. يعني انا كنتحمل مسؤوليتي انكم غتخرجوا ان شاء الله مقتنعين وغادي تاخذوا هذه الفكره هذه وغادي ديوها معكم الله يرضي عليكم. كونوا على يقين كونوا على يقين انكم الا خديتوا هذه الفكره ان شاء الله غادي تمشيو مرتاحين لا برودكسيون اكريت، ولكن من بعد كاين تفاصيل اخرى غنهضروا عليها. الوغ جو بو سويفر دو بلان. دونك هنا فقط كنهضروا على لي بلان، هذا هو المساله اللي كتشغل التلاميذ بزاف، هما لي بلان دو ريداكسيون. واش لو بلان اناليتيك داكور ولا لو بلان binaire, d'accord? Donc le plan analytique ou le plan alors binaire هو dialectique bien sûr. donc انا غنشرح لكم هادشي كله. donc هنا الحديث على لي بلان يطول يطول. alors الان الله يرضي عليكم باش نكونوا واضحين، باش نكونوا واضحين مزيان غادي نقول لكم واحد القضيه الله يرضي عليكم، وغادي تصنتوا ليا باش نكونوا متفقين، باش الله يرضي عليكم هادشي غادي ديروه ان شاء الله لو جور دو ليكزامان ريجيونال. Alors, le jour de l'examen régional, أنا في اعتقادي المتواضع كنطلبوا منكم de donner votre point de vue. Alors, votre point de vue concernant un sujet quelconque. واحد le sujet كنعطيوه لكم. Alors, n'importe quel sujet, donc ماشي n'importe, ولكن un sujet en rapport avec les œuvres. داكوغ؟ حنا من بعد غنهضروا على لي تيم، نتوما راه لي تيم كتعرفوهم،
راه على اي نتوما يعني كي تنقولوا بالدارجه طبطوا بهاد لي تيم هادو. يعني هضرنا لكم على لي تيم ديال لا بوط ا ميرفي، لا سوليتود، لونفونس، ريلاسيون بارون انفون، لا بوليغامي، لا سوبرستيسيون. مشينا هضرنا لكم على لي تيم في سميتو في انتيغون. عندكم لو بونور، لو دوفوار، ريلاسيون ادولت جون. دونك بون لا فيولونس، لا بريزون بالنسبه لو ديرني جور، لا بين دو مور. دونك لي بلان سو نو سون با بيان سور باردون لي تيم كي مونك. لي تيم كثارين. الوغ الان خصني على ارض الواقع. انا استاذ بغيت نكتب، الله يرضي عليك استاذ، مابقاش تقول لي لي بلون تبقى تهضر معايا في هذا الشيء هذا. هضر معايا استاذ، بغيت نكتب اش غنكتب. داكوغ. دونك غيطلبوا منكم تعطي الراي ديالك، لو بوين دو فيو. داكوغ. الوغ ملي يمكن باش يمكن لك تطلب تعطي الراي ديالك، غادي تعطيه بواحد الطريقه اللي هي من طبيعه الحال تكون اورغانيزي. هذا هو اللي كنطلبوا منكم، لورغانيزاسيون. الوغ لورغانيزاسيون شنو كتطلب مني؟ لورغانيزاسيون انني ندير 3 فاز. شنو هما دي 3 فاز ولا les 3 étapes si vous voulez. Donc, هاد les 3 étapes هما عندي introduction, عندي développement, وعندي conclusion. Alors, introduction, الله يرضي عليك، عندك 3 ديال الامور اللي مهمه في الانتروداكسيون. انا دائما كنقولها للتلاميذ ديالي، اللي هما اولا عندكم، ما غاديش ندخل معكم في هذاك التسميات اللي هي كثيره، بمعنى اموني لو سوجي وداك. انا غنحاول نبسط لكم هذوك لي زيتاب، غنحاول نبسطهم لكم، لان الا دخلنا في لا تيرمينولوجي تكنيك وهذا ديال لا برودكسيون كريت اون فا با بيان سور اون ني با سورتي دو لوبرج. دونك نبقى معكم تيغ تيغ. بمعنى شنو استاذ انا بغيت نكتب لانتروداكسيون، شنو غادير استاذ؟ غادي دير لي اول جمله ولا جملتين، غادير لي بريزونتي لو سوجي. بريزونتي لو سوجي. فالله يرضي عليكم هذا الشيء اللي كنقول لكم خذوه بالحرف. الا طبقتوه ان شاء الله غادي تجيبوا نقطه مزيانه في لا برودكسيون كريت. الله يرضي عليكم. بريزونتي لو سوجي. وانا غنعطيكم امثله. دونك غنعطيكم امثله. دابا نعطيكم مثال. بريزونتي لو سوجي. خذ اي سوجي كيما بغى يكون. خذوا لا بوط ا ميرفي، خذوا لا سوبرستيسيون. اول جمله كدير بريزونطاسيون. انت بحال شي صحافي ولا شي صحفيه، قلتي يا سيدي بغيت دير واحد الموضوع، الكاميرا شاده عليك، غتقول لهم لا سوبرستيسيون مالها؟ C'est un phénomène dangereux. مالو كي menace toute la société. هاد الجملة هادي كافية باش انك دير لا بريزونطاسيون ديال لو سوجي. جملة يعني كافية بسيطة وسهلة، ولعبوا على السامبل. الله يرضي عليكم، لعبوا على سامبل، لعبوا على كل تو سكي سامبل. ماشي سامبليست ولكن سامبل. سا فو دير تري يعني بريف، تكون داك الكلام يعني يكون يعني على اين، ما عرفتش نعبر على الكلمه، ولكن دونك اتر بريف اي لا كونسيزيون بيان سور لا بريفيتي. دونك هادو هما الامور اللي هي مطلوبه. دونك بريزونتي لو سوجي. الوغ من بعد شنو هي الجمله الثانيه؟ reformuler. Alors, reformuler la thèse. دابا غادي تقول لي استاذ بقات تكثر علينا، ها لو تيم، ها لا تيز، ها تقدرنا في راسنا استاذ. لا الله يرضي عليكم، بشويه عليكم. ها انت شوف، لو تيم هو لو سوجي. Alors le thème هو لو سوجي. كيفاش لو سوجي؟ باش نكونوا يعني هنا باش نتفقوا. الله يرضي عليكم، اليوم بغيتكم ان شاء الله تخرجوا من هذه الحصه وانتم يعني بالكم زاكي، ما تبقاوش تقول لك استاذ باقي عندي غموض ولا باقي عندي شي مساله اللي ما فاهمهاش. الوغ سي كوا لو تيم؟ الوغ لو تيم هو لو سوجي. الوغ ما معنى لو تيم؟ لو تيم مثلا مشينا لهذاك لا بواط ا ميرفي، قلنا باللي لو تيم ولا لو سوجي هو لا سوبرستيسيون. يعني ان التلميذ كيعرف من خلال ملي كيقرا داك نص الموضوع كيفهم بانه لو تيم او لو سوجي كيهضر على ايش؟ على لا سوبرستيسيون. ما كيهضرش على لا بوليغامي تعدد الزوجات، ما كيهضرش على لونفونس، ما كيهضرش على لا سوليتود، ما كيهضرش على حاجه اخرى. علاش كيهضر هذاك نص الموضوع؟ كيهضر على لا سوبرستيسيون. اذا هذاك هو لو تيم. الوغ دايوغ ملي غادي تبدا يعني ديك الساعه الثانيه، يعني انا اتصور انه غادي يكون عندكم غادي يكون عندكم يعني هذاك الساعتين من 8 ل 10. اذا من 8 ل 9 غادي تكون عندكم غتكون عندكم ليتيود دو تكست، ومن 9 ل 10 البرودكسيون اكريت. يعني خصك تخصص لها ساعه المكانه. فبالتالي هذيك الساعه الثانيه اول حاجه كتبدا بها بعدا كتاخذ ورقه الوثائق. هذيك ورقه الوثائق خصك تكتب فيها لو تيم. يعني هاد الامور خصكم ديروها. انا من بعد غادي نستمر معكم في حصص اخرى الله يرضي عليكم ديال لا برودكسيون اكريت.
فهمتي؟ يعني انه هاد الحصص الاخرى غادي تحاول ما امكن اننا نزيد نفسر لكم اكثر. انا الان كنحاول ما امكن انني يعني نبسط لكم ونلخص لكم باش نتوما تكون الفكره واضحه عندكم، باش يعني هاد الشهر هذا ما نبقاوش تالفين، ما نضيعوش في اش غندير، واش غندير هادي ولا نو. المفروض انه هاد الحصه اليوم خصك تخرج وانت في الذهن ديالك وفي بالك عارف كيفاش تكتب، بمعنى الحصص المقبله او الايام المقبله في لا بريباراسيون خصك تكتب، لانه اون ديسبوز با دون باغيت ماجيك. ما غاديش لو جور دو ليكزامان ريجونال غادي ينزل علينا الوحي. Alors qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut s'exercer الله يرضي عليكم. S'exercer, ça veut dire rédiger bien sûr des sujets. اكتب. Alors نرجع لكم للمسألة ديال لو تيم. دونك قلتي بأنه لا سوبرستيسيون هو لو سوجي، هو لو تيم. الآن كاين الامل اولدي، وكاين مزيد من الامل والكثير من الامل، وانا غنعطيكم الامل. هي بقاو معايا، داكوغ؟ دونك يعني فاش نقولوا يعني المساله ديال لو تيم هو يعني الموضوع او المجال. الموضوع يعني الموضوع مثلا هو لا سوبرستيسيون. الموضوع هو لا سوبرستيسيون. الان كتدخل هذاك داك نص الموضوع اللي عندك في الامتحان، كتلقى واحد الجمله. هذيك الجمله مثلا تيقول لك nombreux sont ceux qui recourent à la superstition pour résoudre leurs problèmes. يعني الكثير من الاشخاص يلجؤون الى الشعوذه لايجاد حلول لمشاكلهم. هذيك هي لا تيز، اللي قلت لكم، هي هذه لا تيز، هي الاطروحه. كتسمى الاطروحه باللغه العربيه، داكوغ؟ على اي نسميوها اطروحه؟ نسميوها الراي ديالهم هما. يعني هذاك هو الراي، هذاك الراي اللي غادي يقول لك انت واش هذا الراي انت متفق معاه ولا لا. يعني هذاك الراي اللي قال لك هو، يعني واش كتعتقد اولدي، هذا بحال كنسولك دابا انت لو جور دو ليكزامان، بحال دابا انت جالس في الامتحان وكنسولك انا كنقول لك واش اولدي انت كتعتقد انه الا مشينا للشعوذه واش غادي يمكن لنا نحلوا المشاكل ديالنا؟ لانه مجموعه من الناس كيعتقدوا الا مشاو للشعوذه غادي يحلوا المشاكل ديالهم، مشاكل من قبيل الصحه، العمل، العلاقات الزوجيه الى اخره. دونك انت غتقول لهم هي ولا لا؟ باش تقولها لهم خصك تقولها لهم بواحد الطريقه اللي هي زوينه. شنو هي هذه الطريقه اللي هي زوينه؟ هي المقدمه يعني كتقول لهم لا سوبرستيسيون ايت ان فينومين. انا من بعد غنعطيكم جمل اللي هي يعني توت فيت بمعنى تخدموا بها من بعد. ابخي نعطيكم دي فراز توت فيت، يعني جمل واجده باش تخدموا بها ان شاء الله. Alors présentez le sujet. Donc تقول لهم la superstition est un phénomène dangereux qui menace notre société. Très bien. Là 30 minutes c'est pas possible, hein? Non, c'est pas possible. 1 heure. عندك 1 heure 30 minutes في l'examen régional. Non. بالنسبه لا برودكسيون اكريت 1 heure. انا جانسيت سور 1 heure. الا بغيتي تجيب 9 على 10 و8 ونص على 10 1 heure الله يرضي عليك. Très bien. Alors donc la superstition est un phénomène dangereux qui menace notre société. الجمله اللي موراها كدير لهم ديك الاطروحه اللي قالوا هما، ماشي قلتيها، ماشي انت اللي غتقولها. لا عمرك ما تعبر على الراي ديالك في المقدمه. هما شنو قالوا؟ كتقول nombreux sont les gens qui décident de faire appel à la superstition pour résoudre leurs problèmes. Alors هنا كيبان لكم شويه هذا الشيء ما غاديش تشدوه، ولكن غادي نعاود نكتب لكم باش هذا الشيء تعقلوا عليه مزيان. بمعنى انه ذاك الراي اللي عطاوه لكم هما في نص الموضوع كتعاودوا بطريقتك انت الخاصه. الوغ شنو تيبقى عندك كمرحله او لا كجمله اخيره؟ الوغ الجمله الاخيره كتبقى عندك هي ديال لا كيستيون، يعني كطرح واحد السؤال. هذاك السؤال انا غنعطيه لكم، بقاو ديروه دائما، ما تبقاوش تفنوا الله يرضي عليكم. سؤال واضح وباين. alors peut-on accepter cette idée؟ alors est-ce qu'on peut admettre cette opinion؟ دونك حاولوا تمشيو على واحد السؤال اللي هو بسيط جدا، ما تبقاوش تعقدوا الامور مزيان. دونك هنا عندي 3 ديال الامور خصها تكون في الانتروداكسيون. انا كنهضر معكم دابا من الناحيه المنهجيه، مازال ما دخلناش في الامور اللي هي يعني ديال لا ريداكسيون المنهجيه. يعني دابا كيفاش خصكم تقدموا هذاك لو تكست ديالكم باش يمكن لينا نعطيكم 10 على 10 ولا 9 على 10 ان شاء الله الرحمن الرحيم. alors présentez le sujet, reformulez la thèse, question. الان بقاو مركزين معايا الله يرضي عليكم. غندوز دابا نعطيكم مثال ديال الانتروداكسيون. مثال ديال الانتروداكسيون غادي نشوفوه بالنسبه للموضوع ديال لو فوازيناج. ها الموضوع ها هو. الوغ تيبان لهم الموضوع
تري بيان. الوغ نقرا لكم الموضوع هذا، هو نص الموضوع. مشيتوا ليكزامان ريجيونال بان لكم هذا نص الموضوع هذا، لقيتوه مثلا لو فوازيناج. Alors aujourd'hui, pour vivre en toute tranquillité, il faut éviter tout contact avec les voisins. Partagez-vous ce point de vue, développez votre réflexion en vous appuyant sur des arguments précis. Donc نحاولوا نكونوا يعني اكثر يعني دقة في المسألة. Alors كتمشي كتقرا. Aujourd'hui, pour vivre en toute tranquillité, il faut éviter tout contact avec les voisins. Alors, أول حاجة كديرها le jour de l'examen régional, il faut souligner les mots clés. Alors كتجي وكتسطر لي على كتسطر على ايش؟ على voisin. D'accord? على voisin. Voisin. دونك ملي كتسطر على فوازان اشنو كتقول؟ كتقول فوالا الموضوع اللي قلنا قبيله، الموضوع لو تيم ولا لو سوجي شنو هو؟ لو فوازيناج. يعني انت خصك تكون عارف بانه راه في لابواط ميرفي راه درنا لو فوازيناج. يعني انني علاش غنهضر على لو فوازيناج، ندير ليه واحد التقديم بسيط. هذاك لو فوازيناج يعني موضوع ديال الجوره، ندير ليه واحد التقديم بسيط. داكوغ تري بيان. Oui, on peut dire, donc, Octavia, peut-on dire comme question quelle thèse semble la plus raisonnable? شوف انا كنهضر معكم على اساس شنو؟ على اساس شنو اللي خاصي يعني ديروا باش تجيبوا نقطه مزيانه، باش تفاداو لي زيغور. الا انت كتلميذ كتحس براسك عندك الامكانيه ديال انك تطرح اسئله وما ما تكونش خاطئه، مرحبا ما كاينش مشكل. فقط انا كنعطيكم بمعنى باش كي تنقولوا بالدارجه باش تسلكوا راسكم لو جور دو ليكزامان ريجيونال. يعني بالنسبه للتلاميذ اللي عندهم صعوبه في اللغه الفرنسيه، ها كيفاش تقضي، ها كيفاش دير المساله. مي شوف انا من بعد غادي يعني غادي ندخل معكم في تفاصيل اخرى. تري بيان. الوغ ملي كنلقى لو فوازيناج كنقول هذا هو بيان سور الموضوع. الان شنو هو الراي اللي سولوني هما؟ واش انا متفق معاه ولا ما متفقش معاه؟ دابا خصكم تفهموني، هذيك هي لا تيز اللي قلنا سميتها لا تيز. يعني واحد الراي كاين في نص الموضوع. شنو هذا الراي؟ شنو قال لك؟ قال لك aujourd'hui pour vivre en toute tranquillité il faut éviter tout contact avec les voisins. يعني بالدارجه خاصك تفهم واحد القضيه. حيد عليا هذا، بلوكي لي هذا. جلال هذا بلوكي لي هذه، يمشي في حالته بسلام، عندنا ما نديرو بها. دونك خاصني نشوف هاد الموضوع ولا هاد الراي اللي قالوه لي هما، كنحاول نفهموا شنو بغاو يطلبوا مني. يعني غيطلبوا مني انا واش متفق مع هاد الحاجه هادي. شنو هي هاد الحاجه؟ قال لك اسيدي باش تعيش مرتاح خاصك تفادى يعني العلاقه مع الجيران. بالدارجه التقار مزيان. واش انت متفق مع التقار ولا ما متفقش معاه؟ الوغ باش نعرفوا اين بلون، انا غنقول لكم اصبري شيماء الله يرضي عليك، انا غادي معكم مازال ما وصلت معكم لي بلون، انا باقي معكم دابا غير في الانتروداكسيون. الوغ لي بلون انا غادي نجي لكم لي بلون، لان هذا هو هذه يعني لو سوسي ديال التلاميذ، هذا هو المشكل ديال التلاميذ. لو بلون صدعناكم بلي بلون حتى كثروا عليكم لو بلون حتى ما باقي عرفتوا اش من بلون. دونك الله يرضي عليكم هذه قضيه لي بلون بغيت اليوم نهنيكم منها باش ما باقيش تمرضكم هذه قضيه لي بلون. لان حنا ماشي كنطلبوا منكم انكم تكتبوا لنا واحد ان ليفغ ولا اون ديسيرتاسيون، راه كنطلبوا منكم تكتبوا لنا غير ان بوين دو في، واحد لو بوين دو في فيما يخص واحد الموضوع. هاد قضيه لي بلون دونك انا راني جاي، صبروا راني جاي لي بلون، يبقاو معايا. دونك بمعنى الموضوع هو لو فوازيناج، ولا تيز اللي هي الراي المعبر عنه في نص الموضوع هي التقار. بمعنى باش نرتاح خاصني نتفادى لي فوازان. مزيان تري بيان. دونك اذا غندير تقديم ديال اولا تعريف ولا نقدم لو فوازيناج، ونعاود نهضر على هذوك الناس اللي كيقولوا انه باش نعيشوا مرتاحين خصنا نتفاداو لو فوازيناج، وندير اون كيستيون فقط صافي، وغادي نكون كملت المقدمه في 5 أو 6 ديال السطوره. الوغ هاني ها واحد المثال، ها هو لاحظوا معايا ان كل يعني مرحله كتبت لكم بلون وكتبت لكم عليها حتى الاسم ديالها. فقط نتوما لو جور دو ليكزامان ريجيونال ما غاديش تكتبوا في الورقه ديالكم هادوك لو تيم ولا تيز ولو بلان. انا فقط كتبتهم لكم باش يبانوا لكم 3 ديال المراحل اللي خصهم يكونوا في الانتروداكسيون. داكوغ. الوغ اللي كيخاف ما يفهمش لو سوجي لو جور دو ليكزامان ريجيونال، انا غنعطيكم طريقه. داكوغ. بالنسبه باش تفهم ولا ما تفهمش، انا غنعطيكم طريقه باش تفهموا. يا بخي غنعطيكم دابا، ركزوا معايا بالنسبه لكيفاش تكتب.
اولا عاد غندوزو لهاد القضيه ديال استاذ كنخاف من هذا، وغادي نقدر انا نجيب لكم واحد لو دوكيومون فيه تقريبا واحد 90% من لي سوجي اللي يمكن يتحطوا لكم ونخدموا معاكم، ما عنديش مشكل، ونقول لكم هاش ممكن تلقاو، يعني ما يمكنش تلقاو شي حاجه اللي هي كاع ما كاينه. الله يرضي عليكم، غير دابا ركزوا معايا. دونك عندك ثلاثه المراحل. لو تيم: les gens ont tendance à vivre en communauté, ils habitent toujours près d'autres personnes, ceci peut entraîner un contact avec les voisins et peut-être qu'il y aura des conflits ou des disputes. Donc هذه بحال قلتي واحد التقديم الموضوع ديال لو فوازيناج، بمعنى انه الناس على عادتهم وعلى طبيعتهم هم يعيشون يعني في مجموعات، وبالتالي كتكون علاقات مع الجيران، وهذه العلاقات قد يعني تسبب بعض المشاكل والصراعات بين الجيران. دونك هذا تقديم ديال الموضوع. من موراها كندوزو لا تيز. الوغ لا تيز هو داك الشيء اللي قال لك، هو بمعنى بالدارجه كما قلت لكم داك التقار. داك التقار ماشي انت اللي كتقولوا، هما اللي تيقولوه. ودائما الله يرضي عليكم عقلوا، بقاو تقولوا لي سيغتان بونس ديما، يعني انت كتحيد هاد المساله ديال انت تتقول، ماشي انت اللي كتقول. سيغتان بونس ديما، سيغتان بونس هما اللي كيقولوا. شنو تيقولوا certains pensent que pour vivre tranquillement il faut éviter le contact avec les voisins. عرفتي تبدل وتكتب باسلوب ديالك مرحبا، ما عرفتيش تبدل هزها خويا كما هي وحطها لهم هكاك. هذا حنا هزيناها وحطيناها. certains pensent que pour vivre en toute tranquillité il faut éviter le contact avec les voisins. هاي هذيك هي لا تيز. علاش كتكتبها لهم؟ لانه كتقول لهم بحال هذا الشيء اللي قلتو دابا، هذا الراي ديالكم هو اللي غنجاوبكم عليه انا في الديفلوبمون، هو اللي غنقول لكم واش انا متفق ولا ما متفقش. مزيان. الوغ قبل ما تدوز للديفلوبمون كطرح سؤال. شنو هو هذا السؤال؟ عادي جدا. الوغ devrons-nous admettre cette thèse et à quel point cela est vrai, ou là alors peut-on accepter cette thèse ou là cette opinion ou là cette idée. D'accord? Bien sûr ce ne sont pas les questions qui manquent, ولكن المفروض انك لو جور دو ليكزامان ريجيونال ماشي تفنن ليا في لا كيستيون، ولكن تحط ليا اون كيستيون اللي تكون يعني ما فيهاش لي زيرور. انا كنركز على لي زيرور. راه لو جور دو ليكزامان ريجيونال راه الاستاذ الا ما حطش ستيلو احمر بزاف فهذيك لا ريداكسيون ديالك راه كتكون عندك حظوظ انك تجيب نقطه مزيانه. الا كان ستيلو احمر كثير وكانوا داكوغ لي زيرور كثار، لي كوكي دو لونغ، لي فوت دو لونغ، هنا كيكون مشكل. فالله يرضي عليكم خذوا اون كيستيون وحفظوها وعقلوا عليها وبقاو تستعملوها دائما. تري بيان. دونك نتمنى انه من خلال هذه الانتروداكسيون هذا المثال بانوا لكم دوك الثلاثه ديال الحوايج اللي هضرت لكم عليهم قبيله، اللي هما بيان سور فينا هما نقلب عليهم بلاتي. اتوندي سيل فو بلي. ها هما قلنا بريزونتي لو سوجي، reformuler la thèse و donner une question. واضح؟ مزيان. الا مزيان الله يرضي عليكم كتبوا لي اب الله يرضي عليكم باش نكون انا مرتاح بانكم راكم فهمتوا هذه الانتروداكسيون. اللي مازال ما فهمش يقول لي استاذ ما فهمتش. الله يرضي عليكم بسرعه باش نربحوا شويه الوقت، باقي عندنا ما يتقال خصوصا في لو ديفلوبمون. الله يرضي عليكم. الوغ اليزي اللي فهم الانتروداكسيون يكتب لي مزيان. اليزي الله يرضي عليكم. وي الله يرضي عليكم. رابيدمون كتبوا لي اب سيل فو بلاي باش نشوف. مزيان. دونك لانتروداكسيون واضحه لانتروداكسيون باش ندوزو للديفلوبمون s'il vous plaît. Très bien. Allez-y rapidement s'il vous plaît. Vous êtes gentil, vous êtes très gentil de me répondre. Oui, voilà, très bien. Donc j'imagine que l'introduction واضحه بالنسبه لكم. دونك تقديم الموضوع، اعاده صياغه الاطروحه ثم وضع سؤال. اعيد تقديم الموضوع، اعاده صياغه الاطروحه ثم وضع سؤال. الانتروداكسيون ما تفوتوش فيها 5 سطور 6 سطور الله يرضي عليكم، وحاولوا ما امكن انكم ما ترتكبوش فيها الاخطاء. ايفيتي لي زيرور الله يرضي عليكم، لي فوت دو لونغ ايفيتي الله يرضي عليكم. وهذا سورتو داك لا بونكتواسيون. اتونسيون il faut faire attention à la ponctuation. كتبقاو تكتبوا بعض المرات يبقى الاستاذ تيقرا ما تعرفين يوقف. الوغ الله يرضي عليكم لا فيرغول، لو بوان فيرغول، لو بوان، لي دو بوان etc. Donc il faut ponctuer bien sûr sa production écrite. Alors maintenant ندوزو لهذيك المساله الديفلوبمون، لانه الديفلوبمون انا كنعتبره هو لو كور ديال لا برودكسيون écrite. الله يرضي عليكم. محتاجين بزاف ديال لي فراز. غنعطيكم الفوكابيلور، غنعطيكم لي فراز. دابا يبقاو معايا بعدا نحيدوا هذه الحصه هذه نتفاهموا بعدا على كيفاش نكتبوا. الله يرضي عليكم. تري بيان. الوغ الان
نعاود المقدمه، ها المقدمه ها هي. بريزونتي لو سوجي، هذاك لو سوجي داك الموضوع ديال لا سوبرستيسيون كدير ليه تقديم تعتبر الشعوذه موضوع ولا ظاهره خطيره الى اخره، وهي تهدد المجتمع المغربي. ثم كتاخذ هذاك الراي اللي داروا لك هما في هذاك لو سوجي اللي غتلقى انت في الامتحان، كتاخذو كتعاود تكتبو وغتقول سيغتان بونس. البعض يعتقد، ماشي انا ماشي انت، ها البعض، اذا سيغتان بونس وكتكتب لهم شنو كيعتقدوا هذوك الناس، ومن بعد كدير كيستيون كتقول الوغ اسكو بوتون اتر داكور افيك سيت ايدي. داكور تري بيان تري بيان مزيان فوالا. لا راه عاودت ليه داك اللي قال لي واش ممكن تعاود المقدمه، راني عاودت ليه، يعني كنتمنى انه يكون يكون وصلت ليه الفكره. داكوغ دونك راني عاودت المقدمه بالنسبه لذاك التلميذ اللي طلب مني نعاود المقدمه، راه هي هذه. دونك بريزونتي لو سوجي، حيت باسكو طولنا شويه في المقدمه، باسكو بغينا ندوزو للعرض ديفلوبمون. فالله يرضي عليكم هكا راه ما فيهاش شي حاجه كثيره، كتقدم الموضوع ثم كتعاود دير ديك لاتيز ثم كدير السؤال. راه ما صعيبش، راه ما صعيبش الا ركزتوا معايا ما صعيبش. وانا غادي ندير معكم امثله دابا، الا سميتو الا سميتو الا درنا الا كملنا هذا الشيء هذا، راه غادي نحاولوا اننا ندير لكم مثال. تري بيان. الوغ دابا كندوزو للديفلوبمون، دابا كندوزو للديفلوبمون اللي هو العرض. ما تهضروش على لي زارغيومون دابا، الله يرضي عليكم. كيقولوا لي بروف ما تيقولوا هي تصنطيه، مع كامل احتراماتي لي بروف، الله يرضي عليكم ما تهضروش على لي زارغيومون. انا غادي نقول لكم كل شيء، الله يرضي عليكم، هي باش ما تبقاوش يعني يكون واحد يعني نقاش اللي هو بالموازاة مع الكلام ديالنا. ركزوا معايا اكثر ما تمشيو وتهضروا على لي زارغيومون. داكوغ وي انونسي لو بلان، هي لا كيستيون، هذيك هي انونسي لو بلان. لا كيستيون هي انونسي لو بلان، هي annoncer le plan, d'accord? Donc présenter le sujet, reformuler la thèse, annoncer le plan. Annoncer le plan, il y a la question. D'accord? Très bien. Alors, الآن développement. هنا غادي نهضروا بزاف على développement. العرض. Alors, العرض اشنو فيه العرض؟ العرض هو فين غتقول انت الرأي ديالك. هنا غتقول الرأي ديالك في العرض. مزيان. دابا هذاك الرأي ديالك كتقولو على حسب هذاك لو بلون اللي اختاريتي انت. الوغ باش نكونوا متفقين، الا قلت لكم انه لي بلون كتار ما غاديش نخرجوا. الوغ سو نو سون با لي بلون كي مونك، sont nombreux. تنهضروا على لي بلون، كنقولوا لو بلون دياليكتيك، كنقولوا لو بلون اناليتيك، كنقولوا لو بلون تيماتيك، كنقولوا لو بلون انفونتير، لو بلون يعني comparatif, donc un plan suggéré par le sujet. Donc bon, le plan concessif. Donc bon, il مشينا لي بلون راه بزاف لي بلون. الوغ المفروض منكم ماشي انكم تحفظوا لي لي بلون ولا تقولوا لي لي بلون ولا هذا، فقط انكم غنطلب منكم الله يرضي عليكم عندكم. انا اعتقد انه في 90% من الحالات داكوغ عندكم هاد المساله هادي، عندكم هاد المساله هادي 90% من الحالات. اتوندي سيل فو بلي، راه كاين شي واحد تما تيديروا لا بيبليسيتي دوطخ بروفيسور كيهضروا على دونك 90% من الحالات ديال هذاك لا ريداكسيون اللي غتلقاو ان شاء الله لو جور دو ليكزامان ريجيونال. انا في اعتقادي وفي تقديري المتواضع الا درتوا لي لو بلون سامبل او لو بلون دياليكتيك راه كافيين باش انكم تجاوبوا على هذاك ولا دوني فوتر بوين دو في. الوغ انا بالنسبه ليا الا ما كانوش عندكم دو تيز رايين في نفس الموضوع ديروا لو بلون سامبل. انا غنوريكم دابا لو بلون سامبل شنو هو اللي كيتسمى لو بلون انفونتير. بلون سامبل ça veut dire عندك une seule thèse. ça veut dire عندك une seule thèse. هنا خصك دير لو بلون سامبل عادي لو بلون سامبل. شنو هو لو بلون سامبل؟ شنو هو لو بلون سامبل؟ ولا كيتسمى ايضا انفونتير. Alors le plan simple ou le plan inventaire كتعطي الرأي ديالك
اما كتبدا دوني فوتر بوين دو فيو كتعطي الراي ديالك هو الاول ومن بعد كتعطي لي زارغومون دابور انسويت انفان او لا كاين اللي كيفضل انه يعطي لي زارغومون وكيختم بالراي ديالو انا كنفضل انك تبدا بالراي ديالك هو الاول هنا غنعطيكم مثال دائما في هذا الموضوع ديال لو فوازيناج الوغ هنا كنمشيو للديفلوبمون الوغ ديفلوبمون كنبدا بلا في بيرسونيل راه سهله ما صعيباش خلي ايمان خلي لو بلان كونسيسيف خليه دابا نهضروا عليه من بعد خليه بقاي معايا دابا في لو بلان سامبل الوغ شنو هو لو بلان سامبل كتجي اش كدير لا في بيرسونيل بمعنى كدير الراي ديالك انت Personnellement, je n'accepte pas cette idée et ce pour les raisons suivantes. فقط أنا لا أتفق مع هذا الرأي اللي تيقول بالاتقاء. D'accord. وهذا الشيء علاش؟ لأنه كاين هاد لي زارغومون اللي غادي نعطي أنا. وكتبقى غادي. Premièrement, كتعطي le premier argument. Deuxièmement, le deuxième argument. Troisièmement, le troisième argument. Très bien. Alors شوفوا وليداتي اعتقد الا كان عندكم موضوع فيه راي واحد راه ما كاينش اللي غادي يخرجكم احسن من هاد قضيه لو بلان سامبل نساو عليكم لو كونسيسيف نساو عليكم تيماتيك نساو عليكم داكشي كامل نساو عليكم الله يرضي عليكم سامبل ان بلان سامبل غتاخذوا نقطه عليه سامبل انفونتير راه ما كنطلبوش منكم شي حاجه كثيره كنطلبوا منكم تعطيونا الراي ديالكم كتقول لنا انا ما متفقش ها علاش دابور ensuite enfin ولا premièrement deuxièmement ولا troisièmement d'accord شوفي مروه دونك لي زوتر الله يرضي عليكم حاولوا ما امكن انكم ما تمشيوش في ديك لا تيرمينولوجي alors énumératif inventaire etc donc simple c'est pourquoi simple parce que nous avons une seule thèse composé de thèses اللي هو كنسميوه دياليكتيك داكوغ فالله يرضي عليكم ما بغيتش ندخل معكم في هاد التفاصيل ديال لي بلان علاش انيميراتيف علاش انفونتير علاش تيماتيك علاش اناليتيك علاش كذا دونك علاش بوركوا دونك باسكو كاين مواضيع كاين اشياء كاين دي ديمونسيون بيان سور كي اكزيج تيل او تيل بلان كاينين دوطخ بيان سور فاكتور كي décide bien sûr du choix du plan انا ما بغيتش ندخل معكم في هذا الشيء انا بغيتكم نعطيكم شي حاجه باش تمشيو للامتحان الجهوي فقط يعني بلان سامبل d'abord ensuite enfin conclusion شحال من تلميذ تما تيطلب مني قال لك استاذ خدم معنا دياليكتيك نخدموا اليوم السامبل وغدا ولا هذا نخدموا ان شاء الله دياليكتيك فقط اليوم ركزوا معايا على السامبل الوغ الا ركزتوا معايا يمكن نطلب منكم تعطيوني اي سوجي دابا قولوه ليا ونكتب لكم يلا السوجي اللي طاح لكم في بالكم قول لي استاذ هذا لو سوجي هذا ونكتب لكم دابا مقدمه وندير لكم فيه واحد المثال ديال ارغيومون الاول والارغيومون الثاني يعني بحال انا تنكتب بلاصتكم نتوما هاد القضيه ديال استاذ واش الا كتبت بلان سامبل غادي يعطيوني النقطه ما يعطونيش النقطه الله يرضي عليكم راه شوفوا راه ما كاينش هاد الهضره هادي راه ما كنطلبوش منكم واش نتوما اساتذه ولا نتوما كتاب ولا شنو فوز دي زيليف كنعطيكم واحد الطريقه باش تكتبوا داكوغ فقط كتبوا الراي ديالكم بهذه الطريقه راه غتاخذوا نقطه على مسؤوليتي دونك هنا مجموعه من لي سوجي كيبانوا لي هنا كاين لو سويسيد كاينه لونفونس كاينه كورونا لا حيد عندنا هذا الشيء ديال كورونا كاين الاناليتيك غنهضر عليه من بعد اسامه من بعد نهضر على الاناليتيك لو رول دو بير لا بوليغامي دونك لو بونور دونك il y a pas mal bien sûr de sujets la place de la femme dans la société la solitude donc les élèves كتار le recours au sanctuaire donc le rôle du père نشوف شي حاجه تعاودت نكتبها لكم داكوغ confinement لا حيدوا عليا هادشي الكونفينمون le commérage par exemple oui pourquoi pas la solitude bon souvenir d'enfance, oui. L'enseignement traditionnel, le devoir, oui, pourquoi pas. Donc la violence. Arana la violence, yalla. Arana dirou mitel à la violence. Yalla. Ça fait? Yalla. مشيتي l'examen régional, قالوا لك سيدي توكل على الله بسم الله اخي هزيتي داك لي بروف ديالك لقيتي فيها دون Antigone créant recours à la violence contre Antigone. Alors,
Très bien. Donc نقولوا la violence. شوفوا تبعوا معايا باش نشوف اشنو كيفاش ممكن تكتبوا le jour de l'examen. Alors نقولوا la violence. Très bien. ولا l'usage de la violence. Donc خص تكون عندنا واحد لا تيز. انا هذيك لا تيز نحاول نكتبها لكم هي مثلا نحاول انا هي نقترح عليكم يعني انا اتصور مثلا انهم يقولوا لكم alors pour مثلا régler ou la résoudre leur problème virgule certains نديرو حنا كاع certaines personnes alors certaines personnes recourent à la violence. Très bien. Donc أنا أتصور هذه هي لا تيز مثلا. أتصور أن هذه هي لا تيز. داكوغ؟ دابا راه بدينا تنكتبوا على لا فيولونس غير تبعوا معنا الله يرضي عليكم. نعطيكم أنا هي مثال. الوغ مشيتي ليكزامان ريجيونال قريتي الموضوع إذا بديتي تكتب غتقول بسم الله لانتروداكسيون. الوغ اش قلنا كناخذوا لو سوجي اللي هو لا فيولونس بيان سور. الوغ كناخذوا لو سوجي اللي هو لا فيولونس كنديروا لها تقديم كنقدموا هاد لا فيولونس كنهضروا عليها اش غنقولوا مثلا نبداو بلا فيولونس ولا نديروا واحد ليكسبرسيون ومن بعد غنعطيكم انا لي زيكسبرسيون مثلا il va sans dire ولا nul ne peut nier دونك هما لي زيكسبرسيون راه كاينين راكم تتعرفوهم واللي ما عرفهمش غادي نعاود نعطيهم لكم ماشي مشكل دونك il va sans dire مثلا il va sans dire que la violence دابا تنحاول نعطيكم هذاك يعني داك الشيء اللي شويه يعني يقدر يساعدكم ما بغيتش ندخل معكم يعني في واحد لو ستيل اللي هو يكون شويه ان بتي بو دونك سوتونو وريشيرشي نعطيكم داك الشيء مبسط باش يمكن لكم يعني بهذه الطريقه يمكن لكم تخدموا لي زوتر سوجي دونك حيت انا كنعرف انه كاين مشكل عند التلاميذ اللي هو مشكل ديال لو فوكابولير تيقول لك استاذ انا عندي مشكل انني نعبر على الفكره يعني الفكره هي عندي ولكن لو فوكابولير ولا كونستركسيون ايتترا دونك مشكل عندي دونك انا نحاول نعطيك ما امكن كيفاش انت تعبر على الفكره داكوغ دونك il va sans dire que la violence par exemple est une question ou là est un sujet, d'accord, est une question qui a, مثلا, qui a fait couler beaucoup d'encre de nos jours, virgule, de nos jours. الآن كتكون قدمتي هاد الموضوع يعني بحال انت مثلا راك انت واحد الصحفي كتقول لهم انه مساله العنف هو يعني موضوع الذي اسال الكثير من المداد ونقصد بذلك انها يعني الصحافه هضرات عليه بزاف موضوع يعني العنف d'accord en général alors qui a fait couler beaucoup d'encre de nos jours très bien alors الان كندوزو لاياش كندوزو لا تيز اللي هي bien sûr pour régler leurs problèmes, certaines personnes recourent à la violence. Alors, et pourtant, ou là, par exemple, or, donc pour la transition, on trouve, alors, beaucoup de personnes ولا on trouve باش نحاولوا نبدلوا d'accord
pour régler leurs problèmes, certaines personnes recourent à la violence. Donc on trouve alors nombreuses sont les personnes qui font appel à l'usage à l'usage de la violence ou l'usage de la force plutôt, font appel à l'usage de la force pour résoudre. Donc régler, donc غادي نديرو دابا résoudre. Donc فقط كنحاولوا نبدلوا شويه من يعني le style اللي عندنا في le sujet. Donc pour résoudre leurs problèmes. Voilà, donc d'abord la question. Alors, il va sans dire que la violence est une question qui a fait couler beaucoup d'encre de nos jours. هاد la virgule خصها تحيد من هنا. Or, on trouve nombreuses sont les personnes qui font appel à l'usage de la force pour résoudre leurs problèmes. Donc, c'est d'abord une question. Alors, une question. Alors, conjonction de coordination. En tout cas. Très bien. Donc, c'est une question. Alors, la question. Alors, la couleur. Alors, virgule, peut-on admettre cette idée, par exemple? Voilà, à dire la question. Donc, nous commençons l'introduction d'Yen. شوف لي واحد البنت ما عرفتش شنو قالت رجع لي عافاك كتبها بالعربيه شويه زيد صافي هنا معك بروغرام على اساس غادي نديرو اللايف اليوم مع 7 حمزه غادي يبقى مسجل ما خفتيش داكوغ سي حمزه غادي يبقى مسجل اللايف غادي نحط لكم لي بي دي اف في هذا في لاباج داكوغ تري بيان دونك ما كاينش مشكل في البرمجه غادي نبقى مسجل هذه الحصه تري بيان دونك نعاودوا نرجعوا بيان سور نقراو لانتروداكسيون ديالنا الوغ باديه من هنا. Il va sans dire que la violence est une question qui a fait couler beaucoup d'encre de nos jours. Bien sûr, nul ne peut nier que l'usage de la force est un phénomène dangereux qui menace notre société. Ou plutôt, on peut dire par exemple, il est certain que la violence ou le recours à la violence est un sujet qui a occupé le devant, bien sûr, de la scène médiatique dans notre société. Donc, ce sont des phrases toutes faites qui vont vous aider, s'il vous plaît, à présenter votre sujet. Donc, فقط يعني مجموعة من يعني الجمل اللي يمكن تساعدكم في التقديم ديال لو سوجي ديالكم. من بعد كناخذوا هذيك لا تيز كما هي وكنوضعوها ولا كنبدلوا فيها شوية. Or, on trouve nombreuses sont les personnes qui font appel à l'usage de la force pour résoudre leurs problèmes.
وكنديروا une question et voilà كنكونوا كملنا l'introduction ديالنا. Alors peut-on admettre cette idée. Alors maintenant كندوزو automatiquement le développement. Alors développement على حسب كما قلت لكم في le plan simple كنبدا بلو point de vue ديالي. Alors le point de vue ديالي alors تنقول par exemple personnellement, virgule, je refuse cette opinion, virgule, et ce pour les raisons suivantes. Donc ما عليكم الا تحفظوا هذه الجمله هذه باش تخدموا بها في développement. D'accord? Très bien. Oui, oui, très bien. Donc, j'essaie de lire quelques propositions. ديالكم نتوما إيمان. Il va sans dire que la violence... bon, مشات. Monsieur, pour annoncer le plan, يمكن نكتبوا l'expression. Alors, il va sans dire que la violence est un fléau qui a fait couler d'encre, beaucoup d'encre, à mesure où il déclenche la décadence dans notre société et engendre la haine et l'hostilité qui efface toutes sortes d'humanité. Donc c'est un style un petit peu raffiné, مزيان, bravo عليك. إلا كانت عندك الإمكانية تكتبي بهذه الطريقة مرحبا. أنا j'essaie de simplifier pour les élèves qui ont du mal à bien rédiger le jour de l'examen. Certains pensent qu'il ne faut pas rendre à la violence pour régler, ne faut pas se rendre à la violence pour régler nos problèmes, tandis que d'autres estiment le contraire. ولكن علاش درتي انت هنا deux thèses علاش؟ علاش درتي certains ou d'autres؟ alors ما عندكش انت في le sujet deux thèses. donc هنا فرضتي على راسك le plan dialectique. d'accord؟ هذا هو اللي كاين. علاش فرضتي على راسك le plan dialectique. donc انت عندك غير certains pensent ماشي d'autres. alors هذيك d'autres خصك تلقايها في le sujet في نص الموضوع اللي غيكون في الامتحان. ما تفرضيش على راسك deux thèses. الله يرضي عليك باش ديري le plan dialectique. d'accord؟ alors Osama, monsieur, pour annoncer le plan يمكن نكتبوا هذه l'expression بغينا نخدموا plan simple. Pour répondre à cette question, je démontrerai dans un premier temps mon point de vue avant de souligner les explications. Oui, ماشي مشكل, d'accord? Très bien. Alors, personnellement, je refuse cette opinion et ce pour les raisons suivantes. Alors, كنرجع للسطر وكندير d'abord. Alors, كندير d'abord. الآن هنا كي تنقولوا هذا بالدارجه فين القضيه عكلات. الوغ انا اتصور انه الانتروداكسيون الى حدود هنا بالضبط غادي تكون لا ماشي واش نستعملوا لو بلون سامبل في اي موضوع. انا قلت لكم في 90% من المواضيع لو بلون سامبل, ولكن انا مازال ما كملتش معكم الحصص البرودكسيون كريت باش تكتمل عندكم الصوره. انا قلت لكم في 90% من المواضيع يمكن لنا نديروا لو بلون سامبل. داكوغ؟ ماشي قلت لكم في جميع المواضيع تنديروا لو بلون سامبل. الله يرضي عليكم, يتبعوا معايا. دونك هاد الحالات هادو اللي هما كيعطيوك اون سول تيز لو بلون سامبل راه مزيان, راه كافي, غتجيب به النقطه ديالك. دونك هنا فاش كنوصلوا لو ديفلوبمون دابور لو بروميير ارغومون. داكوغ؟ الوغ امتى قلتي لي في الانتروداكسيون كنديروا سيغتان اون روفونش, يعني كديروا دو تيز الا كانوا هما قالوها ليك في لو سوجي. نعطيكم مثال. ناخذ لو سوجي ديال لا ليكتور. La lecture et l'apprentissage sont deux activités. Alors, pour certains, sont deux activités qui sont liées à la période des études. Alors que pour d'autres, ils sont liés, ou plutôt, on doit lire et apprendre à vie. Donc, il y a deux thèses. Il y a l'introduction, certains pensent, d'autres pensent le contraire. D'accord? Alors, il dit l'argument. Alors l'argument, tout à l'heure je fais la discussion بيناتكم كتهضروا على واش argument religieux ولا ماشي religion, la religion ولا l'argument de la religion est faible. donc هذا سي ماشي صحيح هذا الهضره كتقولوا. alors bien sûr ما كنقلبوا على les arguments وما تقولوش لي يا استاذ راه حسب الاستاذ والاعتقادات ديالو والايديولوجي ديالو هاد الامور كلها راه ما كايناش.
حنا كنطلبوا منك فقط انك حنا ما كنشوفوش ليديولوجي، حنا ماشي هنا في واحد المحاضره ولا واحد في واحد الجدال، واحد البوليميك ولا ان كونفيرونس. حنا امام تلميذ عنده واحد التمرين مدرسي، كنشوفوا داك التمرين المدرسي واش ضبطوا، باش كنشوفوه لو جور دو ليكزامان ريجيونال فقط. داكوغ. دونك مساله ديال واش لارغومون فيبل و با فيبل، دونك هنا دونك الله يرضي عليكم، دونك لا فيبليس ديال لارغومون ماشي من واش سي ان ارغومون دو ريليجيون ولا سي ان ارغومون je sais pas moi, donc qui repose sur l'économie ou là qui repose sur le social ou là en tout cas donc شوفوا نتوما من اختارتوا l'argument mais donc على حسب انت كيفاش قدمتي l'argument. Très bien. Oui, pourquoi pas. On peut parler bien sûr de la religion islamique qui refuse la violence. En tout cas, on peut dire que l'humanité refuse la violence. Hein? Donc, c'est un principe universel, si vous voulez. Donc, d'abord, la violence peut entraîner des maladies psychologiques comme la dépression et la peur. Très bien. Donc, c'est un argument. Mzien, Zwin, Hiba. Très bien. D'abord, la violence peut entraîner des maladies psychologiques comme la dépression et la peur. Très bien. Voilà. C'est un argument. الى سمحتوا بين قوسين اللي مازال ما دخلش للجروب واتساب تحاولوا تدخلوا لي جروب واتساب الله يرضي عليكم، راه ربما كاينين تما في لي كومونتير، حاولوا هذا راه غادي يحط لكم المسؤول الناس المسؤولين على هذه الحصه هذه لو نيميرو التليفون باش يمكن لكم تدخلوا لي جروب واتساب باش يمكن لكم توصلوا بهاد لي دوكيومون اللي كنخدموا عليهم. هاد لي دوكيومون سوا لي دوكيومون qui concernent la lecture ou bien les documents qui concernent la production écrite ou également la langue. Très bien. Alors, on peut souligner que la violence ne peut pas nous aider avec ER à trouver de bonnes solutions. D'accord, très bien. Ensuite, ensuite, ça veut dire le deuxième argument. La religion islamique n'accepte plus la violence. Donc, au début, donc, هنا إلا مشينا شفنا مثلا les deux arguments ديال هبة كتعطينا في الأول هذا c'est un argument qui repose bien sûr sur les conséquences, les retombées, c'est-à-dire que ce sont des répercussions sur la santé de l'individu qui a subi cette violence. Ça veut dire que ce sont des maladies psychologiques. Et ensuite, كتدوز باش تقول لنا la religion. الا عطاوك ان سول تيز ودرتي لو بلان دياليكتيك راه تتقلب على المشاكل. هي راه يمكن ولكن راه مش غنقول لك. Alors, il y a d'autres méthodes pour résoudre des problèmes. Oui, on peut dire ça, mais خصك تكتب. La violence conduit à des problèmes psychologiques. Oui, voilà. Très bien. Alors d'abord, une première remarque s'impose sur le fait que la violence est généralement engendre. Alors d'abord, il faut que les gens comprennent, Kautar, il faut que les gens comprennent que la violence ne sert à rien et n'est pas une solution pour résoudre les problèmes. Car il y a le dialogue qui est considéré comme étant une bonne solution pour régler on peut dire les différends, les ennuis, ou plus ou moins. Très bien. Alors, Ihsan, d'abord la violence ne peut pas résoudre les problèmes. Très bien, mais ma كافيش. Comme argument ما كافيش parce que on a l'argument ou l'explication de l'argument. Là, مازال ما هضرت لكم على l'explication de l'argument. Il faut donner l'argument et expliquer l'argument. Alors, est-ce qu'on va étudier les leçons de langue? Oui, bien sûr, on va étudier les leçons de langue. Alors, violence peut régénérer la haine. Oui, d'accord, on peut parler bien sûr de la haine, bien sûr engendrée par la violence. D'abord, la violence engendre on peut dire créer des citoyens lâches et timides. Oui, Fatima, très bien. Alors la violence est un indice de faiblesse. Oui, très bien, Kautsar. Il montre que l'homme ne peut pas conduire. Alors conduire soi-même, ça veut dire ne peut pas se retenir. Il vaut mieux donc opter pour ce verbe, se retenir. Alors la violence conduit à la prison. Oui, pourquoi pas. Oui, on peut dire ça. Ali, la violence
gangrène le côté intellectuel, avec EL, de personnes dans le sens des personnes, dans le sens où ce phénomène, s'il te plaît, pousse la personne à beaucoup de maladies psychologiques. On cite l'exemple de la solitude et la mélancolie très bien. Alors, il a dit quelles sont les conséquences. Le plan simple. Un autre plan, c'est le plan analytique. Les conséquences. C'est un autre plan. Alors, la violence n'engendre que la violence. Très bien. Puis, ce comportement peut créer un pays arriéré. Oui, bien sûr. Donc, l'extension. L'individu, la communauté. Ça veut dire que la communauté va être affectée par le comportement de l'individu. Oui, oui, oui. Donc, d'abord, voilà. Alors, personnellement, et d'après les études réalisées, alors les études réalisées avec S, concernant la violence, je pense qu'il s'agit, apostrophe, d'une chose néfaste. En premier lieu, la violence dans certains cas nécessaires, par exemple le cas de Créant qui utilise donc deux sujets. Donc Créant, il utilise la violence car Antigone ne comprend pas et elle est têtue. D'accord. Très bien. Donc نحاول نختم معكم بهذا l'argument اللي نعطيكم ديال الوغ في العشيه ان شاء الله انتظروا اننا نحط لكم البروغرام ديال الاسبوع المقبل ان شاء الله باش يمكن لكم تتبعوا معنا جميع المواد اللي هي مقرره في الجهوي باش يمكن لكم تتبعوا معنا ان شاء الله في الاسبوع المقبل. تري بيان. دونك نختم معكم بهذا الارغيومون هذا. دونك دابور كيف ما قلتوا نتوما دونك لا فيولونس est fortement dénoncée partout dans le monde. Virgule. D'accord? Le discours rapporté نقدروا نديروا معكم الاثنين ولا الاربعاء. غنشوفوا البروغرام وديك الساعه نقول لكم امتى نخدم معكم لو ديسكور. D'accord? Donc d'abord, la violence est fortement dénoncée partout dans le monde. Alors, tout le monde alors tout le monde pense que la violence engendre la violence engendre alors engendre engendre, c'est pas grave, des problèmes psychologiques problèmes psychologiques chez les individus qui étaient victimes
hein, ou bien des actes de violence. Voilà. Donc tout le monde pense que... C'est le premier argument. C'est un exemple. Donc tout le monde pense que la violence engendre des problèmes psychologiques chez les individus qui étaient victimes des actes de violence. Voilà, donc là c'est un exemple. Donc on peut bien sûr proposer pas mal d'exemples. La violence montre que la personne est faible de caractère et incapable de défendre son problème avec des moyens efficaces comme un bon dialogue. Oui, très bien, Majid. Donc voilà, je vous remercie infiniment de votre présence. Alors, demain, Inch'Allah, عندنا غتكون عندنا حصة غادي نشوفوا يعني غنخبركم بطبيعة الحال بالموضوع د الحصة وفي العشية إن شاء الله ما تنساوش عندكم المواد الأخرى اللي هي مقررة في الامتحان الجهوي اللي هي الإسلاميات غتكون إن شاء الله مع 8:15 وليها درس ديال الاجتماعيات مع 9:15 مع الأستاذ المتألق هشام ايت بن علي وحظ موفق الله يعاونكم. بون جورني.